السلام عليكم، سي مختار، لاباس عليك؟ بخير هاني خويا معاك. عندي هاد الميغان هادي صعيب باش démarrer، ملي ك démarrer كيبقى الموتور كيتحرك، كيتزعزع بحال هكا و سميتو و les injecteurs ما كيخرجوش من ال rotor، ما كيخرجوش المازوت من ال rotor كيف ما كتشوف دابا. بحال هاد l'injecteur هذا ما كيخرجش في ال rotor و l'injecteur الاخر كذلك، كما غادي تشوف معايا دابا. وكيبقى الموتور كيتهز بزاف، ما كيحبش، كيبقى يتهز بزاف كما كتشوف دابا. l'injecteur الثالث.